لا لا، خلوه يسولف لك سالفته وقصيدته باللهجة العراقية عن أهله بالعراق. هذه مرة كنت مسير عند واحد من ربعنا، وجاء رجال ملقوف وجلس يميني أبد جنبي، فدار الحديث عن العراق والعراقيين. قال العراقيين كذا وكذا واذهبوا. وانا قالوا كاد انه كلامه غثا. التفت عليه قلت له تعرف انا منو؟ قال لي انت عادل الشاهين. قلت له تدري اني عراقي؟ قال ايه. قالوا كاد على طول لما قال ايه انا عرفت انه متقصدا، ضربته. عقبه تندمت اني صراحة اني ضربته، وكتبت عقبه هالقصيده. فاقول هلي بس بالصلاة لله يدنقون، ومثل طبع النخل واقف يموتون. هلي ناعور والناعور دوار، كفاك شرورهم لما يدورون. هلي مثل الرحى من تحكي الحلوق، تعالوا ذوقهم لما يطحنون. هلي صينية تقطر من الأخلاق، إذا مر جارهم خاطر يغارون. هلي مثل التفق لو صار الزماط، بخيت شافهم مرة يزمطون. هلي كحل المراجل وقت الأطياب، ولكن أصبع بعين.